البارح كي حطيتها لكم في la story كامل قلتوا لي هذه كارانتيطه، بصح هي flan pâtissier مخدوم على اصوله، يجي يترعد ب une pâte تقرمش وما فيهش ريحه البيض. غير خبي عندك la recette رايحة تندمي اذا راتيتيها. نبدا ب la pâte، نخلط 200 غرام فرينه مع رشه ملح، زوج مغارف كبار sucre glace، ونبسس يا بالزبده تاع الراعي يا بستار. انا صراحة نحب نستعمل زبدة الراعي parce que يجي بزاف بنين بها. نحط 100 غرام وهي باردة ونبسس بهذه الطريقة ونجمعها بحبه بيض. هذا ما كان. نخليها ترتاح ونوجد la crème pâtissière اللي نسخن فيها 800 ملل حليب مع la vanille ونكسر ثلاث بيضات، نزيد لهم la vanille باش تجي بنينه مع 100 غرام سكر ونخلط، ومن بعد نزيد 65 غرام نشا، نخلط ونفرغ عليهم الحليب اللي كان سخون. وكي يتجانسوا نفرغهم في la casserole الكبيرة ونكمل نحرك حتى نتعقد، ونزيد عليها 180 غرام crème fraîche، ومن بعد نفرغهم في bol نغطيهم ونخليهم يبردوا. وما بين ما تبرد نروح نفتح la pâte تاعي la papier cuisson، نفتحها شوية رقيقه ونحطها على ال cerceau تاعي اللي قطرة 22 سنتيمتر وارتفاعه 6 سنتيمتر. نثقبها بالفرشيطه ونرجع la crème اللي كانت بردت، نطلعها شوية بال bras mixeur باش تجي خفيفة، نفرغها على la pâte تاعي وندخلها طيب على 180 درجه مده 45 دقيقة. لازم تخليوه يبرد اقل شي 6 ساعات باش تقدموه، يجي بارد وبنين يهبل، ما فيش خلاص ريحه البيض ويترعد كيما راكم تشوفوا. غير خبي la recette وهذا ما كان.